السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. قبل اي حاجة ما ننسوش الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. كمان ما ننسوش ندعو لاخواتنا المستضعفين في كل بقاع العالم، اللهم انصرهم واجبرهم جبرا مبينا. اخواتنا في فلسطين، واخواتنا في السودان، واخواتنا في لبنان، واخواتنا في سوريا، واخواتنا المستضعفين في كل بقاع العالم، اللهم انصرهم واجبرهم جبرا مبينا يا رب العالمين. اللهم ارحم شهدائهم واشفي جرحاهم واربط على قلوبهم بالصبر والإيمان يا رب العالمين. حبايبي ومتابعين المحترمين، فضلا وليس امرا الاشتراك في القناه وتفعيل الجرس للكل علشان يوصلكم مني كل جديد. حبايبي تعليقاتكم الكتيره ولايكاتكم الكتيره ربنا يديمكم نعمه في حياتي يا رب العالمين. صباحكم خير وسعاده وراحه بال ورزق حلال يا رب العالمين. يلا بينا نبدا الفيديو. هنتكلم الفيديو طبعا على الفيديو اللي راحت فيه داهيه مصر في الزمالك. تمام، اللي هي راحت تثبت على نفسها ان هي فعلا وراها مصيبة، ان هي فعلا بالعقل كده يا جماعة. انا مهما كان الشخص، انا كنت في مكانه ما عملتش حاجة غلط، فدلوقتي لما حد يجي يقول لي انت كنت في المكان الفلاني وكانت الغرفة ما كانتش باسمك، وكان المكان فلان، وكنت معاكي فلانة وفلانة، وكان معاكي فاكرة الشنطة لما وقعت منك واتفتحت، فاكرة كذا، فانتي طبعا جننتي اتهوستي. بس ايه احلى حاجة في مدام اخلاص؟ ان هي عندها ذكاء في مخها خارق، خلاها طلعت تجري من كتامة لمصر علشان تروح تسأل ان الكاميرات اللي في اوتيل اتفرغت ولا ما اتفرغتش، برغم ان هي هبله وعامله نفسها ناصحه. هي عامله نفسها ناصحه وعامله نفسها بنت بره مديله. الله يرحم ابوك اللي ما كانش يلبس شبشب، الله يرحمه. ها، فانت دلوقتي بتتكلمي على ايه؟ بتتكلمي على ايه وانت كده بتثبتي على نفسك انك انت فعلا وراكي مصيبه؟ من أين لك هذا يا داهية؟ وكل ده من أين لك هذا يا داهية؟ العربية ب2,600,000، البيت اللي تغيير كامل فوق فوقه تحتيه ممكن يكون خشله في 2,000,000 توضيب وتعديل بشقة ابنك ب السطح أبو 3 تكييفات. ها، كل ده منين الأرض 2,000,000 و3,000,000 يا الجرات بتاعها يا داهية؟ فكل ده منين؟ مصاريف كليتك، معلش سؤال بس يعني، انت ممكن تجيبي 75,000 أو 80,000 مشاهدة ما تلاقيش نفسك كملت $5 ولا $6. فانت عاوزة تقنعني بمشاهداتك المعفنة دي على القناتين انك انت بتجيبي كل ده وبتصرفي على كل ده؟ ولما انت كنت ما فيش مشكلة ورحت وخرجت انت وعيالك، امال بالنسبة للمنار كنت سايباها في البيت بيعمل ايه؟ برضو كل ده بتثبتي على نفسك انك انت وراكي مصيبة يا داهية، وان هم عطوك الاوردر انك انت تطلعي وتعملي فيديو وتصوري وتروحي مصر وتروحي وتورينا السكيورتي اللي انت قعدتي معاه ان هو محدش جه ومحدش عمل. كل ده يا داهية انت طعم خدتيه وكلتيه وبلعتيه، ومن ضمن الطعم لبستي 3 قواضي، لبستي ال3 قواضي. وانا بقى مع مدام اخلاص وبطالب مدام اخلاص ان هي لازم تنفذ القانون، وانه في البند بتاع الدستور بينص علينا ان في اي بني ادم بياخد صورة مش فيديو، صورة لشخص، لمنزل، لأي مكان، وينزلها بدون رضا صاحبه، ان قانون هنا بينص ان سنة سجن مع النفاذ. فده هي لازم تاخد سنة سجن كده عشان تتظبط وتتعلم الأدب وتخلي لسانها الوسخ، غير سب الأعراض، هي وبتشتم سب وقصف، بتشبهها تشبهات مش فيها. كل الكلام ده كله يا داهية يا اللي ماشية مع الجردل وعامل نفسه ان هو محامي، لبسك في الحيطة. لبستي لبستي الحيطة، لبستي الحيطة ولبستي انعل من الحيطة يا داهية. اعملوا اللي انتوا عاوزين تعملوه، فرغتوا الكاميرات مفيش مشكله بالنسبه لي. ليه؟ على ان انا ما كنتش بعمل حاجه غلط. تمام. وهنا برضو سؤال، لما انت كنت رايحه تتفسحي انت واولادك بس ومفيش حد تاني معاكم، ما خدتش ليه منار معاكي؟ ولا ده كان حارس لك البطاط وحارس لك البيت لحد اما انت ترجعي؟ ها، فانت هنا لما تيجي تتكلمي يا داهيه، زي ما بيقولوا ايه، طلعوا الداهيه اللي فيها في التلهي، داهية اللي فيها تجيبوا فيك وتطلعوا وتلهيك، او حاجة زي كده يا جماعة. يعني انتوا لخصوا الليلة دي. تمام.
النهارده بقى هنتكلم في التفاصيل دي كلها. فاولا بدايه كده هنتكلم عن داهية وعن الفيديو اللي عملت نفسها ان هي كده جابت الدب من ديله لما راحت وقطعت من المنصورة من كتامة لمصر علشان تثبت للمتابعين ان هي ما بتعملش حاجة غلط. متابعين مين اللي انت بتثبتي لهم؟ متابعين؟ لا، انت خدت امر من الناس اللي بتديك الامر علشان تروحي وتشوفي الكلام ده حصل ولا ما حصلش. تمام؟ غير انك انت بتقولي ان مدام اخلاص بتسب عرضك وبتشتمك، ما انت اللي كنت بتقوله لها في نص الطريق يا بنت الكلب واعمل فيكي ويا فيكي ويا دكر البلاستيك يا مش عارفه، والكلام اللي انت كنت بتقوله لها ده، معلش انت كنت وقتها قاعده على السجاده وبتسبحي، فالكلام ده بتاخدي عليه حسنات. انت اكبر واحده يا داهيه سبابه اعراض على المنصه، انت اكتر واحده سبابه اعراض على المنصه يا داهيه، اكتر واحده سبابه اعراض على المنصه. لا رحمتي اختك، لا رحمتي اولاد بنات اخوكي، لا رحمتي اخوكي، لا رحمتي مرات اخوكي، لا رحمتي بنات اختك، بنات اخواتك. كل ده مين اللي كان بيسب عرضهم؟ مين اللي مطلع الكلاب ينهشوا فيهم؟ مين اللي بيعمل كده؟ مين اللي بيعرف اسرار الناس دي للقنوات دي؟ قالك اللي بيستمع مجنون يا داهية، اللي بيتكلم اللي بيتكلم مجنون واللي بيستمع عاقل. فانت لما تيجي تتكلمي وفي نفس الوقت انت لما لقيتي نفسك حطيتي نفسك في مخرج معرفاش تطلعي منه، تقولي ايه؟ لا، هو مين اللي قال ان انا كنت رايحه اصور بيتها؟ هو مين اللي قال ان انا كنت رايحه اصور بيتها؟ انت نسيتي نفسك انك انتوا بتصوري جايبه من اول الكوبري، وده بتقولي ده بيت اخلاص يا برجيله، انا جيت لك اهو تحت بيتك يا اخلاص يا برجيله، وبكره والمره الجايه انا هاجي وهطلع لك بيتك. تيجي تطلعي لها تعملي لها ايه؟ وليه بتصوري بيت اخلاص ابو رجيله؟ ايه السبب انك انت تصوري بيت اخلاص ابو رجيله؟ اخلاص ابو رجيله لا هي ولا بناتها ولا اولادها ولا اي حد حصلت لهم حاجه يا داهيه انت اللي هتتحاسبي قانوني. ليه؟ لانك انت اللي صورتي، وما قالكيش المحامي اللي كان معاكي ان فيه نص في الدستور انك انت خدتي صورة او فيديو لأي شخص والشخص ده مش موافق على نشر الحاجة دي، تتحاسبي قانونا وتاخدي سنة سجن. وانت بقى مصوراها وبتشتميها وبتهدديها ورجعتي زي الكلبة قلتي انا مين قال لكم ان انا كنت رايحة عندهم علشان اصورهم؟ انا كنت رايحة علشان خاطر رايحة اجيب حاجة، رايحة تجيبي حاجة من عندي من بيت مدام ابو خلاصة برجرة رايحة حاجة وانت اصلا ما تعرفيش بيت اخلاص اساسا. مين اللي عرفك بيت اخلاص؟ مين اللي عرفك؟ طب لما انت برضو رحتي عملتي محضر، لما انت رحتي عملتي محضر في مباحث السياحة، لما رحتي عملتي المحضر ده، انت ما ورطيناش ليه يا داهية انك انت رحتي وعملتي محضر زي ما رحتي وصورتي وجريتي وطلعتي ركبت العربية الله يرحم لك ابوكي اللي مات حافي وطلعتي ووصلتي المرحلة دي؟ تمام. ما طلعتش ليه صورتي انت رايحة تخشي انك انت تخشي المركز عشان خاطر تعملي محضر في اخلاص ولا تعملي محضر في الناس اللي معاكي؟ عشان تعرفي بس انت لبستي في الحيط. اولا تهديد، ثانيا
صورتي بيتها ونزلتيه، وده حاجة يمنعها القانون. تمام. ثانيا اتهمتي جوز اختها وبنت اختها ان هما بيعملوا حاجات غير شرعية في شغلهم. فانتي البسي الحيطة بقى يا داهية، يلا البسي في الحيطة، حقيقي يلا البسي في الحيطة. كمان عيبت على مدام اخلاص وقلت لها ان الجردل ده ان كنت بتخليه يخش معاكي غرفة نومه، وهو دخل معاكي العربية يا داهية. وقعد معاكي، ومين اللي اتواصل معاه بقى؟ انت يا داهية. لاني منار يعرفوا منين؟ محمد ابنك الراجل المفروض يعني حمش اكيد موجود على منصة اليوتيوب وبيشوف السب والنعل، وبيشوف الراجل الوسخ ده هو بيسب وبيشتم وبينعل. ما قالكيش ليه يا ماما؟ عيب يا ماما. ولما رحت هناك برضو عند الراجل، انت الراجل على فكرة مين قالك ده؟ السكيورتي بتاع المكان هناك، لكن ده مش ظابط. فما تضحكيش على نفسك يا داهية، وتضحكي على المتابعين المغفلين اللي معاكي. انتوا قلت لهم المرة اللي فاتت انتوا ما بتفهموش، وهم ما بيفهموش فعلا عشان قاعدين معاكي. شكلك بقى وحش قوي. اوعي تفكري ان مدام اخلاص اللي شكلها وحش، انت اللي شكلك وحش. انت اترمت لك طعم وكلت الطعم وجريتي. عارفه لو ما وراكيش مصايب وبلاوي يا داهيه ما كنتيش هتجري وتروحي تشوفي الكاميرات اتفرغت، ولا برغم انك انت غبيه جدا. انت شخصيه غبيه جدا. لو جبت عيل صغير كده من بره الشارع وسالتيه وقلت له يا حبيبي ينفع تخش تفرغ لي الكاميرات بتاعت الفندق ده، هيقولك ان هو ما ينفعش، ان لازم يبقى باذن النيابه عشان الحاجات دي تتفرغ اساسا يعني. فانت اساسا لما تيجي اتكلمي بالعقل كده وافهمي، واقعدوا مع نفسك كده واركزي وشوفي نفسك، مش كلمتين خوفوكي. والله ده دليل يا داهية ان وراكي عصابة كبيرة. وغير انك انت كمان يعني فيديوهاتك اللي انت كنت عاملاها دي ما باين عليكي انت مصورة مع الست اللي كانت معاكي ولا الراجل، ولا محدش عارفك انت ايه، جاية بأنهي ملة ولا بأي طريقة ولا بأنهي كمان. ها؟ فانتي سبحان الله عليكي، ربنا بيكشف ستره عليكي وبنفسك، ربنا بيوقعك في شر اعمالك وبنفسك. حقيقي بينك ايه يا ست حلمية وبين ربنا؟ اني ما كملش اسبوع وكانت بتقولك روحي شوف الرجالة اللي كانت تيجي تاخدك احنا وفي السكن في الفندق وتمشي معاهم، احنا ما نعرفش اني كنت تروحي فين. مش انا اللي كانت يا بنتي تيجي تاخدني رجالة وتسيبني وتمشي. اهو ديك انتي رحت مع راجل ما تعرفيهوش، محدش يقول لي كان معاها مراته. عفوا والله يا شكله هو اللي مراته. جوزها وابنها، هم يعرفون منين جوزها وابنها؟ ركبت معاه، عارفه ان واحد سبب اعراض وان هو فيه وعادي راحت معاه ومشيت وراه ولبسها في الحيطه. هتحبسك قريب يا داهيه، يا داهيه، حقيقي هتحبسك اخلاص قريب. ورجعتي وخفتي يا خوافه، يا خوافه، وخفتي ورحت قايله لا انا ما كنتش اساسا رايحه هناك، ده انا كنت رايحه اعمل حاجه بالصدفه وصورت. طب معلش مين ايه يعرفك ان هو البرج ده هي اللي ساكنه فيه اخلاص؟ ايه يعرفك؟ ها؟ انت رايحه متعمده فاكره نفسك انك انت هتخوفي كده مدام اخلاص، بس اللي انت ما تعرفيهوش انك انت لبستي نفسك في حيطه يا داهيه، لبستي في حيطه داهيه. هنفضل طول عمرنا لحد ما ربنا يكرمنا بمحامي ابن ناس كويسين بيمسك قضايا زي القضايا دي، واحنا ونقولك من اين لك هذا يا داهيه؟ النضاره والغوايش والذهب اللي في صدرك، السلسله اللي عامله زي صارمة الحمارة اللي في رقبتك دي، والكليات الخاص ولا المعاهد الخاص والحاجات اللي انت كلها دي بتعمليها، والبيت والعربية اللي انت راكباها وحاطة رجله مش لاقية لنفسك مكان تاني. ها؟
معلش، ممكن تسألك سؤال؟ من أين لك هذا يا داهية؟ من أين لك هذا؟ حقيقي من أين لك هذا؟ لك من عند الله ما تستحق، وحسبي الله ونعم الوكيل فيكي. لو كنت في نيتك تعملي حاجة في بلدنا وتضرينا، ربنا يقص منك قصاص صعب بإذن الله، وربنا ينتقم منك أعز الانتقام. طول ما انت في نيتك انك انت تضر بلدنا، لانك انت الفلوس اللي بتجيلك، الدعم الغير مشروع ده اللي بيجي من تحت الترابيزة، ها، انت كده بتعملي حاجات غلط. يا ترى بقى انت بتتاجري في مخدرات، ولا بتتاجري في حشيش، ولا بتتاجري في سلاح، ولا بتهربي ايه بالظبط، ولا بيجيبولك ايه، ولا بيودولك ايه، ولا بتغسلي فلوس، ولا غسيل اموال، ولا انت ايه بالظبط؟ انت ايه بالظبط يا داهية؟ منك لله، حسبي الله ونعم الوكيل. مش هنروح بعيد، هنطلع من داهية لكلب الداهية. مين بقى؟ شخشخ يا ولاد. شخشخ كانت كاتبة عنوان، يعني الواحد لا مؤاخذة يحزن ان هو يقوله، بس هيقوله. كاتبة لحمادة: يلي مراتك زانية وبنت زانية. مين قاعد في البث يا جماعة؟ داهية و... والتانية شخير، اسمها دي شربات، قاعدين بيسقفوا في الشات. انا مش عارفة الناس دي ازاي بني ادمين وعندهم كرامة وعزة نفس، والناس دي ما تعرفش اي حاجة عن الكرامة وعن عزة النفس. ده انت لو بينك ما بين اخوك ومرات اخوك مهما كان هو ايه، ما تسمحيش الواحدة كلبة ووسخة شرموطة زي دي تكتب عنوان بالشكل ده. قالك انا واخويا على ابن عمي وانا ابن عمي على الغريب. بس ازاي وانت اساسا اللي عطيلهم الاوردرات؟ ازاي وانت اللي بتدفعي لهم من تحت الترابيزة؟ ها؟ ازاي؟ ازاي وانتي بتديهم اوردرات؟ ولا ست حنان، الست الكبيرة الكبر اللي هي المفروض في مقام امهاتهم، ها؟ ازاي بقى عولة وهي قاعدة بتسقف وتروح تصور مع شخير عشان دفعت لها تمن الدكتور؟ يا اولاد، يا اولاد الكلب، يا شحاتين، يا اللي بتبيعوا كرامتكم وشرفكم بالفلوس، يا اللي بتتنازلوا عن اخلاقكم ومبادئكم بالفلوس، يا كلاب، يا كلاب، يا كلبة، يا داهية انت واللي وراكي، يا كلبة، عشان انت بتبيعي شرفك وشرف اخوكي ومرات اخوكي بالفلوس، بتطلعي الناس عليهم. حسبي الله ونعم الوكيل فيكي. يقعد لك يا شيخة، يقعد لك في طلوع روحك ويتكتب عليكي الكلام ده وتشوفيه، ومطلعة الجردل على هناء. يا كلبة انت والجردل، يا كلبة، يا حقيرة. حسبي الله ونعم الوكيل فيكم، حسبي الله ونعم الوكيل فيكم. لكم من عند الله ما تستحقوا. طبعا والشربات شغالة بقى، ده هي اللي موكلان، ده هي اللي مشربان، ده هي اللي شغسلنا التوتة، ده هي اللي عاملة كل حاجة. داهية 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 داهية، ان شاء الله تجيلك داهية كلكم دي مرة واحدة. المتابع اللي هيخش يقول لي كلمة ديكي داهية انت، هقول له داهية انت واللي جايبك واللي يعرفك واللي بتحبه على قلبك، علشان انا لا كلمتك ولا جيت عندك. فاحترموا انفسكم، علشان انتوا برضو دواهي زيها كده بالظبط، عشان انتوا اللي ما بيخافيش الله وما بيشوفش الناس وسب الاعراض ده، ها، هو زيها سباب اعراض زيها بالظبط، عشان كده هو متابعها وبيقعد معاها. قالت لك ان انا ما انساش ابدا ان هي جابت لي التوك توك ووقفت معايا، ومحدش ابدا من اخواتي، ابدا ابدا من اخواتي بيساعدني ولا بيقف معايا ولا بيجيب لي اي حاجه غير ده هي بس. ما هو لازم، مش انت بتاخدي فلوس؟ فانت لازم تاخدي اوردرات وتطلعي تنفذي وكل الكلام طبعا، وتمجدوا في داهيه لحد اما داهيه دي هتحطكم تحت رجليها كده بالشبشب وتفعصكم. ها يا شخشخ، يا شخشخ، يا بتاعت العشه، يا اللي طالعه تغلطي في ستك وتاج راسك انت والكلبه داهيه. اخلصي ابو رجيله، اخلصي ابو رجيله اللي علمت على قفا الداهيه بتاعتكم.
علمتها وعملت لها زي الكلب، رمت لها اللقمة وطلعت تجري عليها. تمام؟ عشان تعرفوا بس انه كنتم كلاب وماشيين ورا واحدة كلبة. ولو هنيجي ندور للمساعدة والمحتاج المساعدة فعلا، بصراحة مش شرابات، بصراحة في حد، رانيا اللي محتاجة المساعدة. على الأقل رانيا ما معاش راجل، على الأقل رانيا قاعدة ما تصرف على عيلين، على الأقل رانيا هي اللي محتاجة. لكن انتي يلي معاكي بعلك في البيت نايم وبتطلعي تشتغلي، انت اللي محتاجة. لكن في البيت في عيلة داوود دي انا ما شفتش العدل ابدا، ما شفتش العدل. عيلة غريبة قوي، ما شفتش العدل خالص، نهائي نهائي ما شفتش العدل خالص. حسبي الله ونعم الوكيل فيكي انت وشخشخ ودهية وشرابات ومعاكم علا. حسبي الله ونعم الوكيل فيكم. مش هنروح بعيد، هنروح لحمادة. حمادة، انت ليه قاعد بتصد وترد قدام واحدة كلبة وحيوانة زي شخيرة؟ حمادة احمد جوهر اهو الدار وامل وحماته سجنوه. يعني انت شخيرة دي جنب منك، روح اعمل لها محضر، روح اعمل لها محضر سب وقذف. انت مطلوب وعليك قضية، روح خلي مراتك تعمل محضر، روح خلي مراتك تعمل محضر، روح خلي مراتك هي اللي تعمل محضر وتجيب لان هي بتشتمها وبتسبها وبتسب امها. ازاي ترضى على نفسك يا حمادة تقول على مراتك ان هي زانية وامها زانية؟ ازاي ترضى على نفسك ان هي تشتم وتوسخ في مراتك بالشكل ده؟ دي كده سلبية. انت راجل تطلعش تصد وترد عليها. على الاقل لما تبقى مشغله البث بتاعك زي كده اعمل لها انذار، اعمل لها انذار. يا حماده المتابعين بيسالوا ليه ما بتعملش انذار، ليه ما بتعملش وتاخد خطوه ايجابيه؟ يعني مش هتروح تعمل محضر ولا مش هتروح تشتكي ولا الكلام ده، اعمل انذار، اعمل لهم انذار، على الاقل اعمل انذار واقفل لهم القناه، اعمل انذار واسحب البث اللي هي عاملاه ده، اعمل لهم انذار يا حماده. ما تقفش كده وتحسس الناس اللي قدامك انك انت راضي بالامر الواقع اللي حصل عليك ده، وما ينفعش. ازاي تسكت على مراتك ان هي تتشتم الشتايم ده وتقال عليها الكلام ده وتقول اوسخ كلام عليها بالشكل ده وانت موافق، وما تطلعش تصد وترد قدامها؟ خد خطوة ايجابية، روح اعمل محضر، خليها هناء هي اللي تروح تعمل محضر. لكن ما تسيبش واحدة كلبة زي دي. والمتابعين الكلاب، المتابعين الكلاب اللي هم نار جهنم عندهم، لان المتابعين الكلاب اللي نار جهنم المصرية دي والتانية دي والتالتة دي اللي هم بيكتبوا هناك بيقول لك ان هناك كانت بتكلمنا وكانت بتقول اوسخ الكلام على امك وكانت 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 وبتشحت وبتعمل وبتسوي. انت ما سمعتش البث؟ اكيد سمعته يا حماده، اكيد سمعته. انت مستني ايه؟ ايه اللي مستنيه يا حماده علشان خاطر تاخد موقف مع واحده كلبه؟ ده جنب منك يا اخي. يا اخويا روح لم عليها الناس قدام بيتها يا اخويا. لو الموضوع هيبقى كده مفيش كبير للبلد دي، مفيش كبير ومفيش احترام للبلد دي، وروحوا الناس كلها تشوف الكلام الوسخ اللي هي بتقوله، الوسخه بنت الكلب اللي اسمها شخشخ دي. في ايه؟ هو احنا بقينا في اخر الزمان يا جدعان ولا ايه؟ ده الواحد دمه محروق كأنه الكلام عليه هو. لو قدامي دي اخلع الشبشب وانزل فيها لما اعرفها ان الله حج بوشها اللي عامل زي طبطبة العيش دي. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل به وكفى. في ناس ما عندهاش اخلاق ولا عندها مبادئ. ارتحت يا داهية؟ ارتحت يا داهية لما بقيتي دلوقتي بتدي فلوس للجردل عشان يطلع على هناء وحمادة ويطلع على ريري واخلاص ويطلع على الناس دي؟
ربنا بيفضح سترك. ربنا بيفتح سترك لانك انت واحدة كلبة، واحدة كلبة وبتاعت. من اين لك هذا يا داهية؟ من اين لك هذا اللي خلاكي تجري على فم وشك كده وتجري تروحي الفندق عشان تعرفي فيه حد فرغ الكاميرات ولا لأ؟ ده دليل كبير قوي انك وراكي مصيبة يا داهية، ومصيبة كبيرة جدا يا داهية، مصيبة كبيرة جدا من وراكي يا داهية. لك من عند الله ما تستحقي، عشان انت ابتلاء منك لله. حسبي الله ونعم الوكيل فيكي. والله عمري كله يا جماعة كنت بشوف وبسمع انا واخويا على ابن عمي، وانا وابن عمي على الغريب. عمري ما شفت الفلوس ان هي تخلي الناس تبيع اقرب الناس ليها وتتسب وتتنعل ويتقال فيها اوسخ الكلام، وعادي جدا يبقوا قاعدين في نفس اللايف وبيسمعوا، مفيش مشكلة، شرف اخوك وعرضه وعادي مفيش مشكلة. ففعلا حقيقي احنا بقينا في اخر الزمان. هو فعلا الزمن ده اللي النبي عليه افضل الصلاة والسلام وصى عليه. هقول ايه؟ حسبي الله ونعم الوكيل، لله الامر من قبل ومن بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.